ضبي لي اغراضي رايح. كيفي انا بقى يعني قلت لك تروح. خلص تكرم عينك، رح ابعد عنك يومين مشان ترتاحي مني. خلص. والله العظيم عرفت انا متعوده عليك بالبيت. ايه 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 متعوده علي. انا مقلعتك. خلص خلص حبيبتي خلص انتهت عند جملة شعري، عند الشعر تبع فلما شد ساعده رماني. دائما نحن الرجال مظلومين دائما. هاتي حبيبتي هاتي، خليني امشي، خليني اتيسر وخلص، ما بدي شيء منك. حطي لي هذا مشان اباطي. وين رحتي فيه؟ شو؟ ما بدها تحط لي عطورات، اوعى تحط، اوعى حطت لي كل شيء الا برفاناتي. ايه وهاد كنت نسيتي. هذا رح تاخذه معك. ايه مشان اضل على تواصل معك. هذا الشاحن. power bank. ايه يلا يلا. فلما شد ساعدها رمتني. يا عمري. يلا حبيبتي يلا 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 حبيبتي يلا. يلا من هناك. اخذ عطر اختي اللي جابت لي اياه مع عطري. خذ اللي بدك اياه. عطر المشاكل ما له داعي، ما راح اخذه، ما في مشاكل. فلما شد ساعدها رمتني. يا عمري لازمك شيء. هذا ما راح اخذه. اصلا طلعتي من هون بلكي بيرتاح البيت وما بيضل مشاكل. من غير شر. انا اللي عم سبب المشاكل، انا سبب كل شيء. ليش يا روحي؟ بحياتي ما في شيء، سلامتك. رح تعطيك الشنطة. تأخرت انا، لازم امشي بسرعة. تاخذ هاي الشنطة كلها؟ اعطيني مصروفي لا تنسي. شو بدك؟ بدي خلص بطلع من خاطرك. أول شغلة رماني. شو يا عمي؟ عيوني صاروا قلوب. ايه شو؟ هدول معك بلكي احتجت شي يا روحي. قديش هدول؟ 1000. ماشي ان شاء الله يكفوني على يومين. ماشي. أعطيك كمان؟ لا حبيبتي ما بدي، ما بدي شيء اصلا. انا أيوة، بس اطلع من بيتي وبعد عن اولادي شو عاد ينفعني مال الدنيا كله؟ يا روحي انت. انسان بس بعد عن بيته واولاده مال الدنيا ما بيعوضه. يلا ان شاء الله هاخذ. ولا مرته ترميه، هم شد ساعده رماني. شو عاد تفرق معه؟ دخل بالشبك وقعه على الارض يا الله، حتى ما عاد شاف قدامه لتعرفوا. حط لك مرايتي هروحي، حط لك هاي المراية. يا مرايتي شو رايك شغل اغنية يا مراية؟ شو بدك بالمراية؟ مشان انه ما بعرف اذا ما لقيت شي مراية قريب عليك. والله رايح وين رايح انا؟ بيت ما فيه مرايا، فندق ما فيه مرايا. لا حبيبتي شكرا شكرا، ما بدي مرايتك، ما بدي. عم تتحججي بدك تعطيني شيء انه لإلك يعني مشان بتذكرك، لا ما بدي. شد ساعدك رمتني، ما بدي. شكرا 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 لك. ما لازمك شيء؟ متأكد حطيت لك الشيء؟ ما بدي شيء، ما عاد شيء يفيدني، ما عاد بدي شيء. خلص بعد عن اولاده وبيته ومرته، خلص شو حد. شكرا حياتي، شكرا لاني رايح لحالي، شكرا لانك تخليتي عني في اصعب ظروفي، شكرا لانك، شكرا لانك هيك، شكرا شكرا. اهلا وسهلا. يا حبيبي ليش تترك البيت؟ تخليتي عني، تخليتي. والله ما بحسب. فلما شد ساعدك رميتيني. لما تقولي عني ماني منيح. شو يا عم شوفي؟ شبك شو مضيع؟ عشان تذكروني بالخير. هاي تليفونك شو ما تضيع. خلي لي هاي هان، اشتري ما معي سوري مشان اشتري معي على ما الطريق. بدي حبيبي. هدول سوري امسكيهم، بده فيهم شي 10 دولار سوري، هاي 50. بس ما لازمني. بلكي لازمك شيء. شكرا. تعال خليهم معك، انا ما راح يلزمني شيء. خليهم معك يا روحي، بس يلزمني شيء معي مصاري. بالاحتياط، بعرف حالي ماني منقص شيء على بيتي انا. بعرف معي مصاري لا تخاف. بنقطع قولتك مو حاطهم تحت البلاطة. يا عم انت توصل بالسلامة يا روحي، حكيني ها، الله يخليك على طول خلي الانترنت معك. شنطة يا هلا عمي، بدك شي حماتي؟ لما شد ساعد بنتك رمتني. شكرا حماتي، انت حياتي. ابو يعقوب شنطة ساعدها رمتني. لا ما في شنطة ساعدها، بقول لك شنطة، لا ما شنطة، شنطة ساعدها رمتني. هلا عمي. هلا حبيبي. هلا حبيبي، صباح الخير. صباح النور. مشي حالك؟ هاي بنتك تخلت عني. ليش تخلت عنك؟ انت اللي عندك شغل بدك تسافر، ليش؟ عمي انا عندي حتى نظاراتي ما مسحتهم. انا عندي شغل، فهمت علي شلون؟ كلنا عندنا شغل. ايش انت على التليفون؟ انا طيب انا كان شغلي على التليفون صار برات التليفون. إيه، هلا انا كمان عندي شغل. ماشي. يلا نتيسر سوا. ماشي. انت كمان وين رايح انت؟ انا رايح عمي، عندي شغل كمان. وين رايح؟ رايح لحمص، عندي شغل. الله. ايه إيه الحمد لله. الله يرزقك. ما لابسين نفس اللون. ايوه تعمل ماتشي معي كمان يا الله. بس هذا لازم كنت البس بنطلون. ايوه ايوه، بس هو الفرق عني ما بيحب يبين معي، ما بيلبس براندات. مدري هذا ال brand صيني كوري مدري شو. الفرق عني هو هيك مشان ما يبين عليه. انا بدي اروح. لا يغركم المظاهر. بعدين هاي copy. شلون ايش بدك؟ حكيم مدام. اليوم بدك ترجع ماما؟ والله ما بعرف اذا بدي ارجع اليوم ولا لا، فهمتي علي شلون؟ لا ما تتعذبي، روحي بشانك، حرام عليك. اجى بياع النايلون، لا خلي الظالم يعلك النايلون. شوفي. اذا عنده شغل يعني. تفضل عمي، تفضل حبيبي. لانه هو من امبارح تفضل. اللي بده يروح قلت له خليك. على اساس من امبارح انزل بس. وين بدك تنزل على حمص؟ لك ايه حبيبي. ايوه عندي شغل، بدي اروح اجي اعمل عقد تبع البيت، بدي اظبط الكهرباء. اوه شيري بيتي يا الله. خليني اودع اولادي. اودع اولادي لو سمحتوا، بدي اودع اولادي اذا بتريدوا. مريم من غير شر علي. ميرو بربك ما ما تزعلوا ماما يا ميرو. يا بابا ما عاد شفت قدامي بدنا. تعالوا تعالوا لعندي، تعالوا ودعوني بقى. اولاد ما لبست ساعة، ما لبست ساعة، أنا ما بإيدي ساعة، ما في بإيدي شيء. حطيتي لي شيء ساعة؟ جيبي لي ساعتي العسلية، شيء ليش بحس حالي غلط. حياتي حياتي تعال عندي، أنا رايح، بدك شيء مني يا بابا؟ بالسلامة يا بابا. يا عمري أنا، هاي الحلوة، هاي الحلوة، برني الريحة الطيبة. بدك شيء يا ابني؟ بدك شيء يا ابني؟ أي ما رنيت. شو الفعل ولا لا؟ لك لك ما زبطت، ما زبطت. ركز لك خلص ما بقول لك ضربني، سلم علي. لك لك ما طلع، ما عم تزبط. يلا بدي اياها ترن. ايوه ايوه وسيلة ازعر، انا ازعر يا حياتي انا. هذا سنود، سنود البطل. بالحلاق. الحلاق. خلص يا ابني، بس لا ارجع باخذ عند الحلاق ابو تمشيطة عبد الحليم حافظ. الله معك بابا، تروح تجيب السلامة. يلا جدو يلا. خلصيني تأخرت، أنا لازم أمشي، لحظات الوداع بكرهها. أيوة مطلعتيني بالبيت بلا هوية وبلا باسبور مشان ما حدا يتعرف على الجثة. بيت الشعر. جيبيني جيبيني جيبي يا لطيف عمي، مطلعتني بالبيت وباسبور، لا باسبور ولا هوية بنتك. بلكي صار واحد عليه شيء، شلون بتعرفوا عليه؟ معنا بالشنطة. لهون وصلت معك يا نانسي؟ لك ليكو ليكو، تعي تعي. هذا هو. خلص بكفي الباسبور، خلص. متأكد بس؟ هذا هو، هذا هو. ايه وهي الورقة كمان. ظلمتك لا تؤاخذيني. فكرت لك هي. ايوه شوي، هي تبع انت حيط ما هي من الطيارة اوزع. حطيت لك اياها. حصتك؟ ايوه ايوه تبع فلاي شام، هي تبع ال business. بتطلع بنته غير ال business، بنت ال rich man. ايه لا حول ولا قوة الا بالله. هو انت انا. عمي تعال حبيبي تعال. ايه ايوه يلا عمي خلينا نمشي، تاخرنا. فهمت علي؟ وقفت علي دقيقة. بده يودع هو. موت يا ابوي. راح ال rich man، راح يودع يودع مرته. ماشي حياتي، شكرا شكرا. دقيقة روحي من هولي. لما شد ساعدك رميتيني. ربك خلي على طول معك انت. شلون يعني ما في اكثر؟ معي ثلاث تليفونات انا، ثلاث خطوط وثلاث تليفونات وثلاثة في مثل شو اسمه؟ يا عمي والله مثل القضا المستعجل بطب على الوعي. ماشي حياتي، شكرا شكرا لانك خليتي عمي، شكرا. عمي شو دخلني؟ انت اخذتك معي. يا روحي والله ما سيارة بتنام الكراسي بهاي كل شيء. شكرا لك. خلص حاجة تلحقيني، روحي. لحظات الوداع. شكرا لك، شكرا لانك تخليتي عني. الله معك. تفضل عمي. تذكريها دائما، فلما شد ساعدك رميتيني. ادخلي ادخلي بعدي عني، ما بدها تحكي معي. يا طير يا مسافر. حمص يا حمص، هاي نحن هلا حاليا بحمص دوار تدمر، قربنا نوصل على طرطوس ان شاء الله، اقل من نص ساعة وبنوصل على طرطوس. مرتاحين بدوني ها؟ شالي سوف تندمون، راجع لكم. هاي اذا ما رجعت لكم اليوم. بسيطة بسيطة، خليني احسن منكم، خليني اصور لكم حمص، صور لكم حمص حتى لو كاميرتي لهلا ما نشفت من الرطوبة، بس شيء احسن، الرمد احسن من العمى. تم تعال عيش شلون عمي؟ خلينا اياك، خليك طول بعمرك. خلينا اياك. بسيطة يا عمي، الله يسلمك، الله يسلمك، الله يخليك، ان شاء الله يكون هي من قلبك طالع يعني، فهمت علي؟ يا عمي الله يسامحك. إيه، انتوا الاغنياء مصاري بتأسي القلب عمي. لا. بتأسي القلب. ما بتغير. بتأسي القلب يا ابو يعقوب ولا لا؟ الواحد اصله طيب ما بتغير. ايه اصيل اصيل من يوم يومك عمي. طيب. خلينا اياك. مصاري ما بتغير. تفرجوا على حمص، حمص العادية فيك اسبع. مزبوط؟ عملنا لكم عراضة خالصين، هذا اللي حافظونه. ايوه لك شو بده يتعبى بالمربى، هذا بيتعبى فينا لك بكل العالم. لك قانون السير الجديد لسه ما اشتغلوا عليه لهلا، نفسه القديم. فان شاء الله عم يشتغلوا على كثير امور يعني بالعقل هي المضبوطه. هذا قانون دولي، يعني انه الافضلية للي جوا الدوار، يعني ما معقول يوقف بنص الدوار مشان انت تقطع، فما زابطه. وحمص العاد اسمه انترنت.